من ويكتا وانت تخدم هاك؟ من كان عمري 7 سنين. الله يبارك، وحدك؟ وحدي والله. تاكل على روحك؟ اسيدي والله قلت لك وحدي. ودركا شحال عندك؟ عندي 13. وتقرا؟ نقرا، ايه نقرا sixième متوسط. وكي تعود في العطلة تخدم كيما هاك؟ نخدم فوق ها العشوة ثاني، نخدم في العشوة كعود اختبارات وهيا نخدم، نجيب مع العشوة حمية قهوة، في الليل نحفظ، نقعد مجوي ل 12 نرقد. ل 12 ترقد؟ من المغرب حتى ل 12 ونحفظ، غدوة صباح نروح نقرا، وعقب اختباري نزيد العشوة نخدم، نجيب 20,000 نديها الدار ولا مرات حتى 50,000 مرة. وشحال عندك خاوتك؟ عندي اختي، ما عنديش خويا، عندي اختي واختي ودرك نقول لك العيب، درك كما عيب كما عيب نكسي اختي نكسي. انت طفل؟ انا طفل، نكسي اختي، نكسي يما، نكسي اختي صغيرة، شيخ تاعنا كان ما يخزر، كان ما يخزرنيش انا، كان يقول لي انت ما نخزركش، ولا دوك ما يخزرناش، قايتين قايتين ما يخزرناش. مالا دركا راك تاكل على روحك؟ نتاكل على روحي. قال لك اخدم على روحك؟ ايه، قال لي اخدم على روحي، ما دار ما نخزركش فيه. وكيما هاك خير ياك؟ لا، كما جينا كما نوريك لا كما اعتمدت على روحك. ايه، تعمت على روحك، ربما كتكبر والله هي والله عاد كيما هاك انا قاعد تاع دخان، تاع هوايش، تاع دون، تاع نقلبها ساعة جابدة تاع دخان، يقول لي واحد يقول له ساعة جابدة تاع دخان، ساعة نعود قار ومن بعد نعود. خير من الضياع. مش عارف، ومن بعد ليه تشريها دخان 20 في الباك طلعت لك 600,000 الشهر الهام. والله. عام شحال طايح لك؟ 10 شهر طايح لك ب 6 ملايين، 6 ملايين تشريهم، 6 ملايين تشريهم، 6 ملايين عام عامين، عام عامين، عامين تعشي بكراست. الله يبارك، المهم راك تاكل على ربي. هاي تاكل. هيا نستعرض، هيا وش تقول للشبيبه، وش تقول للشبيبه اللي كيما انت؟ ايوا شبيبه، ها. ايه، قول لهم هنا، قول لهم، اهدر لهم، اهدر لهم، الشبيبة اللي كيما انت وش تقول لهم؟ وجه لهم رسالة صحيح. اخدموا على ارواحكم وراكم 13 كبار ياسر، كبار ياسر 13، ومش صغيرين 13، هم يحسرها 13، دوك راني يحسرها راني نصرف ضرب، حتى مش نصرف، مش حتى نكسي روحي، نصرف نشري الماء، نشري البوي، كيما تعود عندهم نروح نسلم ها ون صحيح، هيا سلام.